انت هتبيع ايه بقى ان شاء الله؟ عصافير وحمام وسمان ويمام، حلاوه ربنا يا باشا. بتصطادهم بقى ايه يعني، بشبك ولا بتصطاد ببنادق ولا بايه؟ صيد شبك يا باشا. شبك؟ السويف والزقازيق والفيوم والحتت دي. اه. عصافير ويمام وحمام وسمان، حلاوه ربنا كده. والعصافير بقى بتبيعوها ازاي، بالكيلو ولا بالواحده ولا ايه؟ دستة 12 عصفوره ب 15 جنيه. كام؟ دستة 12 عصفوره ب 15 جنيه. 15 عصفوره 15 بكام؟ 12 عصفوره ب 15 جنيه. 12 ب 15. دستة 12 ب 15. ما شاء الله. بيبيعها بقى بكل حاجه فيها يعني. يا باشا كل حاجه فيها بنضفها للزبون زي ما انت شايف كده، بنضفها طلع اللي في بطنها وقص رجليها وقص البوز بتاعها. اه. الزبون ياخدها يغسلها ويحمرها على طول. بيعملها ازاي بقى؟ نص سلقه بتتحمر يا باشا. نص سلقه بعد كده يحمرها؟ زيت او سمنه؟ الزباين بتزهق من اللحمه وبتاع، ياخدها يعملها جنب مكرونه جنب رز. تمام. تمام. اسمك كريم ايه؟ خير يا باشا. ماشي، قول رقم تليفونك كده. رقم تليفوني 012 ايوه 2 ايوه 3 ايوه 5 0 22 9 6. الله يبارك فيك يا رب ويوسع عليك. حبيبي يا شيخ. ماشي، ربنا يبارك فيك يا رب. حبيبي يا شيخ.